أو لا جدول الدوال الأصلية باستعمال U. شنو هو هذا الجدول ديال الدوال الأصلية؟ الوغ غادي نعطي هنا أن F وأن F كبيرة. الوغ إلا عندنا U بريم في U أس N، الدالة الأصلية ديال هادي هي 1 على N زائد 1 في U أس N. دونك نذكر هنا U دالة مثلا إكس مربع زائد 4، مثلا جذر ديال 5 إكس، تقدر تكون كتساوي هذا، تقدر تكون كتساوي هذا. يعني هذه الدالة U ماشي إكس، U تخالف إكس، ولكن U دالة. ثم إلا عندنا U بريم مقسومة على U أس 2، الدالة الأصلية ديالها هي ناقص 1 على U. و الدالة الأصلية ديال U بريم على جذر ديال U هي 2 في جذر U. الوغ عندنا وحدين اخرين نديرهم هنا. هادي هي F. إلا عندنا U بريم في كوسينوس ديال واحد الدالة U، الدالة الأصلية ديالها هي سينوس U. إلا عندنا دالة فيها U بريم في سينوس ديال U، الدالة الأصلية ديالها هي ناقص كوسينوس ديال U. الدالة الأصلية ديال U بريم sur U هي ln ديال U. ثم الدالة الأصلية ديال U بريم في إكسبونونسيال U هي إكسبونونسيال U. ونحاولوا نطبقوا دابا هاد الخصائص هادو. دونك إلا رجعنا للمثال باش بدينا، نرجع إلى المثال، لقينا أن f لx تساوي 2x ناقص 3 في x أس 2 ناقص 3x زائد 1 أس 7. ألوغ هاد الكتابة هادي كتشبه لينا فوحدة من هادو اللي في الجدول ديال U. اشنا هي لاش كتشبه؟ تشبه U بريم في U أس 7، بحيث U في هاد الحالة U هي هادي اللي لداخل، يعني هاد الدالة اللي هي x أس 2 ناقص 3x زائد 1. وإلا حسبنا الدالة المشتقة ديال هادي U بريم غادي تعطينا الدالة المشتقة ديال x مربع هي 2x، الدالة المشتقة ديال ناقص 3x هي ناقص 3، المشتقة ديال 1 هي 0. إذا الدالة المشتقة هي 2x ناقص 3. إذا رجعوا دابا ل f ل x. الدالة f ل x ولات كتساوي هادي، هادي هي
U بريم، وهذه كلها هي U أس 7. إذا f ل x تساوي U بريم في U أس 7. نقدروا دابا نطبقوا الدالة الأصلية. إذا f ل x تساوي، إلا طبقنا دابا الجدول ديال الدالة الأصلية غادي نطبقوا هادي، تعطينا واحد على n زائد واحد. دايوغ هنا نسيت شي حاجة، دونك هنا عندنا زائد واحد، غتعطينا واحد على n زائد واحد في u أس n زائد واحد. دونك هي واحد على 7 زائد واحد في u أس 7 زائد واحد، اللي هي 7 زائد واحد هي 8. دونك هي واحد على 8 في u أس 8. ونعوضو دابا هاد u هادي بالقيمة ديالها. إذا هي واحد على 8 في x مربع ناقص 3 x زائد واحد الكل أس 8. وبطبيعة الحال ما ننساوش الثابتة زائد سي، سي تنتمي إلى R، نكتبوها هنا، خاصنا نزيدوها هنا زائد سي وهنا زائد سي. إذا ملي كيكون عندنا المجموع كنطبقوا الخاصيات المجموع، ملي كيكون عندنا الجداء أولا القسمة كيخصنا نستعملوا العلاقات اللي عندنا في الجدول هنا. نشوفوا دابا مثال آخر. دونك هنا مثال، إلا خدينا جي ل إكس نسميوها اش دو إكس تساوي جوج ناقص 3 إكس على ناقص 3 على جوج إكس أس 2 زائد جوج إكس زائد 7. ألوغ هاد الدالة اش كتشبه لينا، تشبه هاد اللي تحت هذا هو U والفوق ديالو هو U بريم. منين غادي نحسبوها غادي تبان تشبه U بريم على U، بحيث الدالة U هي ناقص 3 على جوج في إكس أس 2 زائد جوج إكس زائد 7. إلا اعتبرنا هذه هي U نقدروا نحسبوا U بريم ديالها. U بريم ديال هذه غادي تعطينا ناقص 3 على جوج في الدالة المشتقة ديال إكس مربع هي جوج إكس، الدالة المشتقة ديال جوج إكس هي جوج، والدالة المشتقة ديال 7 هي صفر. هنا غادي تختزل جوج مع جوج، غادي يبقى لينا فقط ناقص 3 إكس زائد جوج، اللي هي هاد البسط اللي عندنا جوج ناقص 3 إكس. إذا اش ل إكس تكتب على الشكل U بريم على U، ومنه الدالة الأصلية ديالها U بريم على U. نشوفوا الجدول U بريم على U كتعطينا ln ديال U. إذا غادي تعطينا ln ديال U، وبطبيعة الحال غادي نزيدو عليها ثابتة، ونعوضو دابا U بالقيمة ديالها هي ناقص 3 على جوج إكس أس 2 زائد جوج إكس زائد 7 زائد واحد الثابتة سي، بحيث سي تنتمي إلى R.